السلام عليكم. ها هما عندي هنايا طلامط دارة ديال البيت فيهم 3 ديال الحوفة، واحد كبير فيه 4 مترو، الثاني فيه 2 مترو، والثالث فيه 180 متر. هو الصغير فيهم. بالنسبة للمخايد عندنا 15 مخدة. ها هما كيما كتشوفوا، هنايا 15 مخدة. عاد كاينين هاد المساند هادو حتى هما كيجيو مزيانين الفريشه ديالهم. عندنا منهم 6 ديال المساند، وهادو هما الحوفه اللي كتشوفوهم هنايا. انا هنقيد لكم كلشي صايبتو لكم هنا في الورقه، بالنسبه للطلامات، بالنسبه لكل الحاف شحال فيه، الثمن اللي طالبين، والرقم التليفون اللي تواصلوا معاه. شكرا. ها هي هادي عندنا واحد الزربيه فيها 3 مترو على مترو 20، راهي داخله تحت الطابله هنايا. كنطلب فيها 350 درهم. هانت اختي، ها هي هاد لاسبيراتور هادي كنطلب فيها 200 درهم. راكي شتيها خدامه ومزيانه وباقا جديده كاع، كنتي مخبياها ما استعملتهاش كاع.